تقولين لي أنك تخافين الحب، لماذا تخافينه يا صغيرتي؟ أتخافين مجيء الربيع؟ فلا تخافي الحب يا رفيقة قلبي، علينا أن نستسلم إليه رغم ما فيه من الألم والحنين، فالحب كالموت يغير كل شيء. فما أحلى أيام الحب، وما أعذب أحلامها، وما أمر ليالي الحزن، وما أكثر مخاوفها. فلا تفكري يا حبيبتي أن توجهي الحب في مساره، فالحب إن وجدك جديرة به هو الذي يوجه مسارك، والحب الذي تغسله العيون بدموعها يظل طاهرا وجميلا وخالدا. وأخيرا، عندما يومئ إليكم الحب اتبعوه حتى لو كانت طرقاته وعرة وشائكة.